السلام عليكم، السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم ملاح، صحتكم لاباس، الحمد لله. يا خوتي كاين واحد الفيديو حبيت نشاركه معكم. الفيديو هدايا تاع واحد مروكي، واحد مغربي تحدى واحد جزائري، يعني تحدى يدير معاه combat في ال MMA هكذا. يبا اسمعوا. فيديو تاعي قديم جبده اللي كنت متحدى فيه الاول و je sais pas quoi، وانا ما عنديش كاع وقت مع هذا الانسان ولا معاه هو. Bon، باش نقول لكم برك باللي هذا اللي راهو من الفوق، اللي راهو في la photo من الفوق، هذا فوق الفيديو هدايا، هذا تحدى الجزائري جمال الدين، زعما يدير معاه combat، وقال له المغاربة وحنايا ونضربوكم ونعجنوكم اسمعوا واش قال له جمال الدين. مع انسان واحد اخر ما عنديش وقت، انا نعرف نتضارب.